السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. اللهم صل وسلم على الحبيب، صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تحية لجميع المغاربه، جميع المغاربة في ما كانوا، خارج الوطن وداخل الوطن. شكرا للناس اللي التحقوا بيا في القناة ديالي ديال ام المشاكيس، وشكرا على الدعم ديالكم، شكرا على تحفزكم لي، كنشكركم بزاف. والناس اللي تابوناو والناس الجداد اللي دخلوا القناة ديالي، شكرا لكم بزاف. وشكرا للناس اللي كيديروا commentaires زوينه. انا كما قلت لكم، زوينة ولا خايبة نتقبلها من عندكم كلكم. تنحماق عليكم، كنموت عليكم و peace عليكم. اللي باقي ما تابوناش يتابونا، يفعل الجرس باش يوصلكم الجديد من ام المشاكيس. ام المشاكيس ترحب بكم. على اي like، لا ما تنساش دير like ودير ال commentaire، يا ال commentaire زوين ولا خايب، يا غاديرو دير ال commentaire كما كان كما جاك. سير let's go الفيديوهات، يلا مع ام المشاكس. طحنا يا المرخص، ها حبيتوا تضحكوا على المغاربه، عشا العالم complet يضحك عليكم. لا لا تربحكم زريعه الكلاب. يا ولاد عطاهم القاع الخابيه، داروا في السطل واللي جا كيطل. واش هادشي؟ اش هادشي؟ تحية ليه. ماشي كلشي، انا ما كنعمموش ها الكلاغينه دوك المكلخين، mais هذا تبارك الله عليه عطاهم من القاع الخابيه، اعطى العصير وكا البارود. سير سير على بركة الله. هاد المونغولي عندهم واحد الذكاء، هاد الاحتياجات الخاصة عندهم واحد الذكاء تبارك الله ما شاء الله عليهم. والله العظيم انا كنت اسمحوا لي، كنتعامل معاهم، انا عزازين عليا، كتهضر معاهم عندهم واحد الذكاء واش غنقول لك، ما داك الذكاء ديالهم ما كتوصفش، سبحان الله العظيم. تيعجبوني وتنتعامل معاهم، تنبغي نهضر معاهم ونضحك معاهم وديك الهضيره ديالهم، والله العظيم تبارك الله ما شاء الله عليهم. شوفوا هذا شنو دار. جاب من الاخر كاع ما توقعوهاش منه. ال capot ديال هذا les Mongoliens. يلا زيد زيد. هذا راجل تبارك الله ما شاء الله عليه، كيبغي يمشي للجامع، تيداير واحد الحبل هو اللي تيمشي عليه، هانتوما هو اللي كيمشي عليه، هو اللي كيشد باش يمشي باش ما تفوتوش الصلاة. شو سبحان الله العظيم. الله يثبت الايمان والله يقوي الاجر يا ربي، والله يعطينا حسن الخاتمة يا ربي يا ربي يا ربي، نكون بحال هذا الامام هذا، بحال هذا الراجل هذا. والله العظيم سبحان الله العظيم. شوف مسكين العمى ما كيشوفش، بصير ما كيشوفش، وداير حبل، ها انت داير حبل باش يوصل للجامع باش الصلاة ما تفوتوش. سبحان الله سبحان الله. الحاجة اللي راهي مدوختني صراحة، الناس في 15 يوم تعاود la pelouse، علاه حنا ما نعاودوهاش؟ ماشي في 15 يوم، 21 يوم، شهر. لازم لك رجال، ولا ما كاش راجل اللي يوقف على هاد الشيء يا خويا نغيروا الراجل. ويلي شنو كيقصد؟ ويلي حنا عندنا رجال، حنا عندنا رجال، حنا عندنا ما يقصدش، حنا ما قصدناش. ولكن انا قلت يمكن عمي تبون ممكن من هو اللي مقصود، كنظن هذا، حيت باينة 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 العمى. زيد نكمل الفيديو. لازم لنا واحد اللي يتهب هاد الملاعب هادو، parce que c'est une honte، حبيتو ولا كرهتو في المستوى و la pelouse هايلة. علاش؟ علاش؟ Parce que c'est des gens qui travaillent، parce que c'est des gens qui راهم يعسوا فيهم اللي راهم يخلصوهم. ما سينيتش معاك contrat باش دير لي la pelouse ودير لي pelouse انا مدغوله، انت باش ما نقولوش الجزائريين هنا ما كاش يا سيدي، ما كاش ما كاش. واش جوهر هذا الملعب؟ Bien sûr، ماشي لا معليش، حنا عندنا les moyens، عندنا les infrastructures. صح. بهاد les moyens عندكم عباد الله، شنو les moyens عباد الله اللي عندكم؟ ايوا دابا مشكل بترول وغاز وما دايرين به والو، كديروا به يمكن شحالكم تحيدوا به القمل. هادشي اللي كاين. شوفوا. المنتخب المغربي توجت بالتاج القاري بكاس افريقيا، لكن التاريخ الذي سيبقى في الذاكرة ولا يمكن ان نمحيه هو لا بد ان نفرق بين من ينال الالقاب ومن لا ينال الالقاب. الجزائر. ما نساوش باللي الرئيس الفيدرالية المغربية عنده قوة كبيرة في الكاف، عنده قوة كبيرة وشفناها في المباراة اللي لعبوها في النهائي، donc هنا تعرف قوة المغرب. منتخب كبير وثقيل في افريقيا. Ah ouais, c'est l'un des géants d'Afrique، منتخب عملاق، اكثر منتخب واقعي في هذه الدوره، ما يبحثش على الاداء الجميل. عندهم لاعبين اللي يكون التوظيف تاعهم فيها جيد، دائما ما تعطي لك ثمار هو يعني. هذا بعدا، وهذاك الاخر كانوا مرشحين مدغشقر، كانوا مرشحين دابا المنافقين. كاين منافقين والنفاق، ولا النفاق تخرجوا لهم المغرب من الجنب. ها تا حتى بغا يشريو معنا المعرفه، عاد تيشكروا. سير راسهم. كان قالوا ملي كان غتلعب الماتش ديال المنتخب مع مدغشقر، رشحوا مدغشقر، قال لك منتخب قوي كذا كذا، بداو عليهم بسميتو. عاودي سير سير اودي، الله يهديك، سير سير سيروا، رعقنا بكم، سيروا، حنا عايقين بكم. نقطة، هم دائما يعني عندهم سرعة فائقة، عندهم دائما يعني الكرات الثانية في الهجوم دائما ما تصيبهم في المكان المناسب، يعرف كيفاش يعني يدير الثغرات، كيفاش يعني يدير لنفسه المساحات، يوجدهم لنفسه. هذا الشيء يعني اللي يقول. هذاك الشيء راه تيتعلق، هذاك الشيء راه التكتيك، هذاك الشيء راه التدريب، راه في التدريب، وقت التدريب هذاك الشيء كيكون راه من المدرب ومن اللعابه ذكيين، والمدرب ذكي يعني تيعطيهم les tactiques كيفاش يلعبوا وكيفاش يخدموا، وتا هما ملي كيكونوا في الملعب تيعرفوا كيفاش passe كره، passe هذا، passe هذا، هذه هذا، passe هنا، passe هنا، الدفاع، الهجوم، داكشي مرتب، داكشي راه مدروس، قرايه عقل تي ماشي غنجيو. هادشي اللي دار المغرب وسط ملعب الرباط الجديد ما غاديش يعجب الجزائريين. مدخل ملعب الامير مولاي عبد الله بالرباط خطف الانظار بزليج مغربي اصيل يعكس تراثنا وهويتنا الثقافية العريقه. هذا الزليج الذي يزين المدخل اثار اعجاب الجميع، خاصة وان الجزائر تحاول نسبه اليها. هذا تراث مغربي، هذا راه تراث مغربي. واش نتوما حماق؟ واش اي حاجة بغيتو ديو التكاشط، بغيتو ديو الطواجن، بغيتو ديو البسطيله بساطل، بغيتو ديو الجليج، ايوا واش خليو لينا؟ ها حنا شنو عندنا في التقاليد ديالنا؟ نتوما اصلا نتوما ما عندكم لا تقاليد لا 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 لا, لا, لا يحزنون. سمعتي؟ نتوما ما عندكم لا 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 هذا لا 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 تاريخ لا هذا لا والو والو. نتوما الناس بال هوك هوك سير هي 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 لا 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 علاش نقول ايت لابا؟ نتوما لا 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 لا. بغيتو ديروا لينا كلشي. حنا راه المغرب، المغرب المأصل، الأصالة، الأصالة. عم قولها وعمر فمك بها، قولها وعمر فمك بها. شوف اخوتي، انا قاعدة حدا الجامع، شفتو جرات ليا مرت ولدي، ولدي قال لي سير الله يعاون الله يعاون. قلت وليدي راه العيالات عطاهم الله، راه العيالات عطاهم الله، امك كاينه وحده. قال لي الدم، قال لي تخسر لي خاطر مرتي ما بغيت. شنو اخوان، واش كاين شي ولاد بحال هكا؟ دخلت عليكم الله، واش كاينين شي ولاد بحال هكا؟ قولي غير، قولوا لي الله يعطيكم السر، قولوا لي انا ما والله ما كنفهم والو. الام الوالدين تخرجهم، ولو المراة تكون ما تبغيهاش، ولكن انت الوالدين وبالوالدين احسانا، وياك الله قارن الرضا ديال الله، الله قارن الرضا ديالو مع رضا الوالدين. انت تقول شي، انت تقول بالوالدين احسانا. وياكم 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 ولا السخط الوالدين، خصوصا الام مسكينه كتحميك 9 شهور وعاد تسهر عليك ليالي. حشومه عيب وعار. تقول اش تكبر هاد المراة هادي، اش تكون هاد المراة كاع، نقولوا العجوزة خايبة، ولكن ما توصلش لدرجة ان نجري على الوالدين، نجري على امي، ما توصلش للدرجة. امي هي كلشي، والديه وكلشي. نشوف نهضر ندير بالحق نساوي ولا كاع. كانت نقولوا الام العجوزة، نقول كما كيقول لك العجوزة واعرة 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 واعرة. انت غتفهمي راجلك كيبغيك وتيحماق عليك، وهذا راه ما غيفضلش، ما خصوش تخليه يفضلك على امه، فهمتي؟ خلي واحد الاحترام ديال الام ديال الوالدين بين الولد والوالدين ديالو. ايه حاجة ضراتك تقولوا هذه ضراتني وهذه، يعني تتساوي وتكوني احسن. اما باش الام تخرجوها مسكينه وتجريو عليها راه عيب وعار، عيب وعار. راه باب السما كيتهز، حشومه عليكم. والله يدير لك تاود الخير. لا لا، الله يدير لك تاود الخير. هذا هو اللي قلت لكم، اللي قلت لكم هو هذا. دابا تيقول لك نرشح مدغشقر، ياك سمعتوا دابا بودكم، وتيقول لي بغا يشري معرفة مع المغاربة دابا حيت ربحات. يا تركت المنافقين، يا المنافقين، ناري على نفاق، ناري على نفاق، وبنادم كله فيه النفاق. مدغشقر عنده طريقة لعب، عنده لاعبين يدرس كيفية التعامل مع التغييرات. نهائي فيه ضغط كبير، فيه تفاهم بين اللاعبين، واللاعبين تاع مدغشقر عندهم قوة بدنية. صارت خطرة وصلت إلى الخطير، لو حتى قوية. الله، عطينا عليها شي شطيحة ال finale ديالنا، عطينا عليها شي شطيحة نتاع الخساني باش تكمل الحفلة. تشبعيكم وهنا كنتهي الفيديو ديالنا ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وكما قلت لكم كنحبكم ونموت عليكم، وما تنساوش تابوناو وديروا like وشي commentaire وفعل الجرس باش يوصلكم الجديد من عند ام المشاكيس. Peace عليكم.